يا جماعة. 15/1/2013. الله أكبر، قذائف الأسد. هاي أول قذيفة نزلت جنب دوار العمارة. هاي ثاني قذيفة نزلت بالسكن الجامعي. الله أكبر. كلية الهندسة المعمارية في حلب. الله أكبر، قذائف الأسد. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر عليك يا أسد. كلية الهندسة المعمارية، جامعة حلب. الله أكبر. الله أكبر. كلية الهندسة المعمارية. تمام. اسماعيل ايش فيك؟ اسماعيل ايش فيك؟